حيت ما رضيتش نفسي هنا. قلت له والله واخا نبقى غير انا وياك. مشيت درت ال DoorDash وكنمشي ندي la livraison وهذا، قلت له والله لا رجعت لك. هاد البلاد صعيبه. قال له je ne veux pas voir cette chose. سلام، معكم لبنى منبهي، fondatrice de Vision نور، وهذه success story ديالي على مرسول. تولدت في كازا وتعودت على بزاف د المناطق بحكم الشغل ديال الوالد ديالي الله يرحمه. درت الدبلوم ديال opticienne d'ordonnance. ملي كملت القراية ديالي y avait mariage un peu comme arrangé de la famille وهذا، mais عايش في كندا. انا ما كنتش عمري ما كنت نخمم غادي نعيش في كندا، وفي ذاك الوقيته كنت باغا ندير une petite carrière. كان واحد الحلم عندي، كنت كنقري في l'école ديال l'optique. منين تخرجت كنت ناخذ les étudiants ديالي une fois par mois، كنديهم les écoles، les endroits ساكن شعبيين وهذا، اللي ما كيقدوش والديهم يديوهم يدوزوا لهم على عينيهم. تنتفق مع المدرسه، كيعطيونا ال matériel، كنمشيو ندوزو النهار، ندوزو لهم les examens de la vue un par un، كنديروا لهم les lunettes gratuitement. Alors ça c'était comme quelque chose que j'adorais faire. Mais جات واحد الوقيته صافي قال لك خاصك تجوج، خاصك هذا. جيت لكندا، bien sûr التحقت بداري. C'est sûr ان صعيب الحال، بلاد جديده، mais الحمد لله. من بعدها بديت نشوف بغيت نخدم في المجال ديالي. Malheureusement ما كانش ممكن، على تتعرفوا اي شهادة كتجيبيها من المغرب لا من اي بلاد ما كيعترفوش بها. وعاد كنقلب على ما ندير، نمشي ندير les équivalences هادي، كنقلب، je frappe à toutes les portes. كان واحد l'option عندي انني ندير l'optométrie ونكمل. Malheureusement ما كانش معترف به. المشكل انني ما كملتش هو انني طحت حامله بنتي كبيره. كنت باغا ندير l'optométrie، mais malheureusement كان خصني نخدم avec الظروف العائلية وهذا. دخلت واحد النهار كنت جالسة هكا في ال centre d'achat، لقيت magasin ديال l'optique، بقيت جالسة وتنشوف فيه، كنلقى واحد الراجل لابس costume وكاين عليه عربي. هضرت معاه، قلت ليه je cherche du travail. قال لي انا محتاج شي حد، فوقاش تبداي هذا؟ قال لي donne-moi ton numéro التليفون ونعيط لك. قلت هذا يدير بحال الاخر، حتى هو غادي يقول لي دابا نعيطوا لك وصافي. مع انا يسحبني غنخدم comme opticienne. مشات عيط ليا، قال لي tu commences النهار الفلاني. قلت له واخا. مشيت دخلت le magasin، هذاك le gérant du magasin قال لي ما تقيسيش النضاضر، ما تقيسيش هذا، مسحي الطابليطه تاع الجاج ديال النضاضر، tu nettoies les coquilles تاع les montures، tu fais l'aspirateur، ديري هادي، ديري classe les dossiers par alphabet هادي. قلت لهم d'accord، y a pas de problème، l'essentiel j'ai accepté، l'essentiel que je perce. المهم دخلت خدمت معاهم. واحد النهار كنت مع داك اللي خدامه معاه، واحد الراجل كبير لبناني، كان ظريف معايا. كانت واحد البنيته كانت عنده، هي اللي كانت مشات بحالاتها، طلعت opticienne فرنساويه ودارت l'équivalence ديالها. قال لي هاد البنت هادي راه خدمات معايا وراه دارت l'équivalence وهذا، علاش ما ديريهاش انت؟ قلت له وريني كيفاش. هو وراتني الطريق. Ça m'a pris واحد العامين ونص، دوزت les examens ديالي، الحمد لله j'ai réussi، خديت الشهادة ديالي. عشت بزاف ديال المواقف. اكثر حاجة هو الواحد ملي كيخدم avec le public، يعني كيطلب منك واحد المجهود، واحد الصبر، انك تقبل الانتقادات والعنصريه ديال بعض الناس. ما عندك ما دير الا بغيتي توصل لواحد الهدف. بحال واحد l'exemple صغير، انه كان عندي واحد ال cliente، قلت لها bonjour، تنضحك معاها comme ça normal، وهي دير فيا هكذا، شافت فيا ودارت لي ne me touche pas. قالت لي منين جبتي الدبلوم ديالك؟ جلست معاها وعطيتها الخاطر. Malheureusement c'est un petit peu نقول لك الجهل ديالهم بالثقافات الاخرى، ما منفتحينش على البلدان الاخرى، ما كيعرفوش les compétences ديال البلدان الاخرى. كان عندنا le magasin il était كله en vitre. واحد السيد تنشوف فيه دخل ال magasin كيهضر مع le gérant، تيدير له هكذا وتيهضر، تينعت عليا. ندير هكذا تنشوف من موراي، ما كاين حتى واحد، تنشوف غير انا. تيغوت معصب وحمر. ترى ناري درت شي حاجه. خرجت عنده، قلت هذا راه غادي يدير ليا شي évaluation ماشي هي هذيك. مشيت لعندو داكشي، كنشوف ال gérant ديالي حمر حمر مع هو ابيض. قلت له qu'est-ce qui s'est passé هذا؟ ويقول لي ها لا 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 لا، هذاك لا، غير une remarque، rien rien rien. وبديت انا صافي الراس ديالي بدا دايخ، تنقول غادي يدير ليا شي حاجة هذا. وبديت تنمشي عند les employés واحد واحد واحد. قال لي راه لبنى، راه داك السيد راه. دخل وقال له: "Je ne veux pas voir cette chose، ما بغيتش نشوف هذا الشكل هذا هنا." قلت ليه: علاش؟ شنو درت ليه؟ لا، علاش؟ حيت الشكل ديالي عربية وحيت opticienne d'ordonnance، ما عجبوش الحال. Mais normalement ما خصناش يكون، هاد البلاد صعيبة باش يتقبلوك، tu dois te prouver. وقع لي واحد المشكل صحي، les boss bien sûr بالنسبة ليهم t'es un numéro، صافي. حسيت براسي واخا تنشوف هاد السنين كلها اللي دوزتها، اكثر من 20 عام وانا كنخدم مع les compagnies الكبار، الجهد كله كنعطي، كنخدم 6 ايام، 7 ايام في الاسبوع، ما تنشوفش ولادي، وفي التالي ما تيعقلوش عليك. هادي عامين ولا 3 سنين، شنو وقع ليا مع تحت مريضه هنا في كندا. حدك واقف راه ما عندك والو، وكان واحد الجاره عند سيده سوسيه، الله يعمرها دار، داتني ب l'urgence وعيطت على المدير ديالي. كنقول لها عيطي له، كنسمعها تتغوت ودايره فضيحه: مالك كلثوم؟ جات دارت فيا، قالت لي: ولد الحرام، انا نقول ليه البنت مرمية في l'hôpital ويقول لي قولي لي فوقاش غتدخل، واش غتجي في 11 ولا في 12؟ هذيك سالات معايا، pourtant كيعرفني 20 ans. هذا هو le moment بديت نقول، عيطت له قلت له: ça y est، je démissionne، laisse-la، اي يجيوها les factures وغادي تحتاج الفلوس وغادي تجيب السيف عليها تركع. Alors ça m'a poussée، زعما الحمد لله mon salaire était très bien، ولكني حيت ما رضيتش نفسي هنا، قلت له: والله يا باباك ولا واخا نبقى غير انا وياك. مشيت درت ال DoorDash وكنمشي ندي la livraison هذا، قلت له: والله لا رجعت لك. تنشوف مع راسي وكنتفكر داك الحلم ديالي اللي كنت باغية نديرو من زمان، بغيت نعاون الناس اللي vraiment ما قادينش يتنقلوا، يمشي عندهم مشكل اعاقه او لا الناس كبار في السن. بديت نفكر في هذا ال projet هذا، كنت مازال خدامه في هذيك la compagnie. وشنو كندير؟ تنديرو بحال النميله، تتحفري بشويش. كل نوبه من ال salaire ديالي طريف نمشي نشري به واحد طريف ال matériel، تنعمر stock. هنا جاتني الفكرة ديال انني نكري la compagnie ديالي Vision نور. بزاف ديال الناس دابا تيسولوني، تيقولوا لي: هاد النور هادي واش سميتك؟ تنقول لهم لا. قلت هادي peut-être ربي بغى ينور لي طريقي انني ندير شي حاجة ديالي، وقلت بسم الله، صافي غادي نسميها Vision نور. و grâce à Vision نور خلاتني نتلاقى بزاف ديال الناس، بحال واحد السيد عيط ليا قال لي: عندي وليد صغيور في عمره عام وشهرين، واش عندك نضاضر ديال ال bébé؟ مشيت لعندهم، وليد جالس في la chaise haute ديالو، هذا تا ماما مقطعه له البيتزا، وانا bébé تيحط يدو في الطبسيل mais ما تيشوفوش، كيقبط هكذا وتياكل، كيرمي يدو خلاص. من بعدها وانا ندير له les lunettes ودرتهم له بلاستيك باش ما يطيحهمش. الاولى حيدهم، دار هكذا، باباه وماماه تيحاولوا معاه: عافاك عافاك. هذا الوليد تنلاحظ فيه تيمشي directement تيهز الطريف ديال البيتزا وتيدير له هكذا وهاد تياكلو. ومنين درتهم له، ça y est، لصقهم، ما بقاش تيحيدهم. Vraiment واحد le plaisir ملي كتشوفي شي واحد شاف مزيان وفرحان، c'est vraiment une satisfaction ما بحالهاش. بغيت يكون هاد l'optique هادي في المتناول، حيت les prix هما اللي كيخليو ولاد بلادنا يمشيو لبلاد اخرى يقلبوا على الرخيص. Mais الا كانوا des prix abordables اللي قرابين من les prix ديال البلاد هنايا، pourquoi pas؟ هذا هو الهدف ديال Vision نور، ندير une compagnie ومنها نخدم الانسانية و surtout العرب ديالنا. J'espère نتعاونوا ونضامنوا بيناتنا. النصيحة اللي يمكن لي نعطيها سواء امرأة أو راجل هو أنه يشوف ديما القدام ويطمح ويحلم، وراه ربي ما يخيبوش إن شاء الله. Il faut garder la positivité.